عندي مثلا هاد الطابلو فيه هنايا دي فوندور اللي معاودين لي بليزيور فوا، عندي هنا دي فيل اللي معاودين لي بليزيور فوا، وعندي هنايا كل فوندور في كل فيل في شاك دات شحال باع ليا من اورديناتور، من امبريمونط، من ويبكام، من سكانير، من روتور، لو توتال دي فونت ديالو. الوغ بغيت نكري دابا هنايا اون روكيت داناليز كروازي بليز او موان بحال الطابلو كروازي ديناميك ديال ليكسل. حتى هي ساهله، اللي تعرف الطابلو كروازي ديناميك ما يكونش عنده بوكو دو بروبليم في هادي. غنمشي عاوتاني كرياسيون اسيستون روكيت، غنختار اناليز كروازي. اوكي. الوغ هنا اش يقول ليا شناهي لا طابل اللي بغيتي تخدم بها. بون نقول لك الوغ انا غادي نختار لا فوي 3 ديالي سويفون. تيقول لك شنو هو لو شون اللي بغيتو يكون عندي في لي لين هنا. غناخد باغ اكزومبل انا لو نون اجوتي سويفون. شنو هو لو شون اللي بغيتو يجيني في لي كولون فيل سويفون. شنو هو لو شون اللي انا باغي نكالكولي داكوغ اللي عندنا في الطابلو كروازي ديناميك فالور. ناخدو حنا لو توتال سويفون. وشنو هي لا فونكسيون اللي بغيتو يجمع ليا لا سوم دي فونت. واش بغيتو كالكولي لو نومبر يا كونتي ou bien la moyenne, valeur maximale, etc. Bon, total, somme, suivant. D'accord. هنا نعطيها le nom ديالها ونقول لي afficher la requête termine. Voilà, غيعطيني pour chaque vendeur. هنا شنو هما le nombre des ventes ديالو في chaque ville ou bien la somme, le total des ventes ديالو dans chaque ville. هذه هي requête d'analyse croisée. عندنا requête création de table. D'accord. Alors هنا création de table اش دوموندي ليا هاد الكرياسيون دو طابل يكون عندي ديجا اون روكيت ديجا انا مصوبه هاكا سيليكسيون. الوغ سيبوزون انا عندي هنا روكيت كازابلانكا صوبت فيها لي فيل ديال كازابلانكا. داكوغ. الوغ بغيت هاد لا روكيت هادي نردها اون طابل تكون حتى هي عندي اون طابل سميتها كازابلانكا هنايا كازا. الوغ غادي نمشي لمود دو كرياسيون ونمشي لكرياسيون دو طابل. داكوغ. غيقول لك كري اون نوفيل طابل. شنو هو لو نون اللي غتعطيني حتى لهاد لا طابل؟ غنسميها كازا بيسكو كنت خدمت عليها من قبل. غنسميها كازا 1 ونقول لها اوكي. فوالا نيكزيكوتيها. تيقول لك غادي تاجوتي دو لين دون اون نوفيل طابل. غتقول ليه وي. فوالا ها هي لا طابل كازا. غتفيرمي هادي تقدر تسوفغارديها الا بغيتي تقدر لا. انا نقول ليه نو. فوالا ها هي كازا 1 ها هي عندي. داكوغ. كاين فواحد ليطاب انا شويه داك تنكونترولي. بون هنا عندنا شي بروبليم في هاد لي تيب دو شون. تقدر دابا هنا ترجع للمود دو كرياسيون باش تمشي لهاد لو تيب دو سون كونترا نورمالمون وي او نو. خاصو يعطيني كازا كوشي. فوالا خلى لي هاديك زيرو هداك نورمالمون نقدرو ندير لها فغي فو ولا شي حاجه بحال هكا. نقدر نمشي للفورما هنا شوفو لي اكتيف اناكتيف. نقدر نشونجي من تما كاينه لي بروبريتي ديالها ولا ندير ليه وي نو. داكوغ. سي ميو جو بريفير. دونك واش عندو الكونطرا نو ولا عندو وي.